السلام عليكم. غادي نقدموا الرغيفات ديال العيد، كيجيو منسمين وزوينين بزاف بهاد المكونات اللي غادي نقدموا لكم. عندنا هنايا 500 غرام ديال الطحين ومعلقة صغيرة ديال القرفه، معلقه صغيرة ديال النافع. عندنا هنا نص باكية ديال الخميره الحلويات، واحد sachet ديال vanille، وهنايا عندنا شوية ديال الملحة وراس معلقه ديال المسكه الحره. وعندنا هنايا كاس ديال المزهر فيه الزعفران الحر، 500 غرام ديال ال force. المهم هادو هما المقادير اللي كنديرو والماء باش تنعجنو العجينه. ما كتجيناش قاصحة بزاف، ما كتجيش، المهم كتجي شوية قاصحه، ما كتجيش العجينة جاريه. كنبداو المقادير، بسم الله. كنحطو الطحين، كنديرو هنايا مزهر مع تنشللو عندنا هنايا شوية ديال النافع كيكون مطحون مزيان ومغربل. هنا عندنا معلقه صغيرة ديال القرفه، عندنا معلقه كبيرة ديال الزبدة بحرارة الغرفة، عندنا هنايا الملحة وراس معلقه ديال المسكه الحرة، واحد sachet ديال vanille، نص باكية ديال الخميره الحلويات. صافي كما كتشوفوا المقادير، نديروا له شوية ديال الماء وغنديرها في العجانه تعجن ونرجعوا للفيديو. صافي ها هي العجينة تعجنات مزيان، راه كتبقى شوية قاصحة ما كتكونش جارية باش كنقدروا نتحكموا فيها مزيان. كنشدوا العجين كنقسموها على جوج. كناخذوا شوية ديال النشا مايزينا، هي باش كنطلقوا العجين ديالتنا. ضروري من النشا، ما كنديروش ال force باش كتجي داك الرغيفات كيجيو مورقين، كيجيو زوينين ومورقين وهشاش، في نفس الوقت كيكونوا مقرملين. كما كتشوفوا العجين ديالتي ها هي طلقتها، كتجي رقيقه. من بعد كنبقاو نروليو بحال هكذا وكنزيرو، وحدنا غاديين هكذا وكنزيرو كنرولي باش كتجي داك التوريقه كتجي زوينة. كما كتشوفوا في الفيديو راه كنزير داك التوريقه، كنزيرها مزيان باش ما كتحلش لينا ملي كنكونوا كنقليوها. صافي من بعد ملي كنساليو داك كنلويوها بحال هكذا، كنديروا لها شوية ديال الماء باش كنسدوها باش ما كتحلش لينا، ضروري نديروا لها شوية ديال الماء. صافي كنقادو داك البودان ديالنا، كنقادوه باش ما كيجيش شي كبير شي صغير. ومن بعد كنقطعوه بحال هكذا، القياس اللي بغيتو نتوما، بغيتوهم يكونوا كبار ولا صغار، المهم على حسب كما بغيتوهم راه غادي يمكن لكم تقطعوهم. انا قطعتهم غير على هذا القياس بحال هكا، كيجيو صغار. كما كتشوفوا كناخذ واحد الدله كيكون رقيق شوية، كيكون صغير، كنبركو في الوسط هو الاول باش كيخرجوا لينا دوك الجنيبات اللي كيكونوا مورقين، كيكونوا باينين باش كيعطيو الشكل زوين. عاد من بعد كنقادوها. ديما نبركو في الوسط هو الاول باش كنخرجوا الجنيبات عاد نقادوهم. ها نتوما شتي كي كندير ليها باش كيبانوا داك الجناب هكذاك، كيبانوا مورقين، راه كيبقاو هكذاك مورقين مع داك المايزينا اللي درنا، داك النشا، داكشي علاش هي اللي كتخليهم هكذاك مورقين من الداخل. بغيتو ترققوهم ديروهم هكذا رقاق كيما درت لهم انا، بغيتو تخليهم شوية غلاط شوية عامرين تخليوهم ماشي مشكل، كيجيو حتى هكذا كيجيو زوينين. صافي من بعد ما كملتهم كنديروا الزيت سخون، الزيت كتكون سخونة نيت مزيان حتى كتكون سخونة صافي، وكنديروهم. راه الا ما كانش الزيت سخونة بزاف مزيان راه ما كيصدقوش ليكم، راه كيصدقوا قاصحين ما كيجيوش زوينين. ضروري الزيت تكون سخونة بزاف. من بعد ملي كنديروهم كيطيبوا راه كان على حسب كنبقاو نقصوا عاود العافية شوية باش كيطيبوا من الداخل، باش كيجيو مورقين من الداخل، باش العجينة ديالتنا كطيب من الداخل، باش ماشي كيطيبوا على برا وكيبقاو من الداخل مازالين عجينه. كنقصوا عليهم عاود البوطه شوية عاوتاني كنجهدوها حنا غاديين حتى كنحسوا بهم طابو. وساعة ساعة كنقلبوهم وكنغطسوهم باش كيتنفخوا لينا في الزيت وكيعطيو داك القرمشه وداك التوريقه كتكون من الداخل. ضروري ساعة ساعة نبقاو نقلبوهم بحال هكذا باش يجي الطياب ديالهم مقاد. وفي هاد اللحظة هادي كيخصني تيكون عندك الخاطر والكانه بزاف، يعني خصك تبقاي حاضياهم باش ما يتحرقوش، وفي نفس الوقت يبقاو يتقلبوا كل شوية خصهم يتقلبوا. باش يجي الطياب ديالهم كله مقاد، ما تجيش جهة محمرة جهة ما محمراش، باش كيجي الطياب ديالهم كله مقاد. صافي هنا راه طابو وجدوا، كنحطوهم في الصفايه باش كيتصفاو من الزيت، كيتقطروا من الزيت. وهما راه ما تيشربوش الزيت، كيجيو ناشفين ما كيشربوا لا زيت لا والو. وكنديروا غير بثلاثة بربعه باش كنقدروا نتحكموا فيهم. كما كتشوفوا هما وجدوا لينا الرغيفات، كيجيو زوينين بزاف ومقرمشين من الداخل ومورقين في نفس الوقت. وملي كنديروهم كيطيبوا راهم تيتنفخوا شوية، من بعد ما حدهم مازالين سخان كنديروا لهم العسل، كنديروا لهم العسل من الفوق. وراه اللي بغى يغطسهم في العسل كاملين يغطسهم ماشي مشكل. انا ما بغيتهمش معسلين بزاف، درتهم غير كبيت العسل هي من الفوق، راه كيشربوا العسل وراه كتدخل لهم حتى العسل، راه كتدخل العسل للداخل. صافي وتنكب عليهم العسل بحال هكذا وراهم تيشربوا العسل ديالهم. ايوا من بعد كنزوقوهم باللوز effilé ولا اللوز concassé كما بغيتو تزوقوهم، راه كيجيو زوينين حتى المذاق كيجيو زوينين بزاف ومقومين وفيهم واحد المذاق زوين، وجربوهم راه ما تندموش عليهم. يلا وكنتمنى تدعموني ب les likes والاشتراك باش هكذا نقدر نستمر في les vidéos. والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.